بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد بيان حكم الأضحية وفضلها، في هذا المقطع نتكلم عن مقاصد الأضحية. أولا، نبينا محمد عليه الصلاة والسلام ضحى عن نفسه وضحى أيضا عن من لم يضحي من أمته، وهذه من خصوصياته عليه الصلاة والسلام. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم لم يضحي عن المقتدر ممن يستطيع أن يضحي، ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم سنن لنا إذا دخل هلال شهر ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي، فهذا كما سمعتم في السابق أن الأضحية حكمها سنة مؤكدة. بقينا مقاصد هذه الأضحية. أولا، نقتدي بأبونا إبراهيم عليه السلام، وأيضا حينما افتدى ابنه امتثال لأمر الله. الله أمر إبراهيم أن يذبح ابنه، فلما امتثل لأمر الله فداه الله بذبح عظيم. وهذا الذي يترك الأضحية وعنده قدرة على ذلك هو أول شيء هذا المسكين، وهو يأكل هذه الأضحية، ولم يبتليها الله كما ابتلى إبراهيم بذبح ابنه، فله فيها أجر عظيم. وقد ورد في الحديث أنها تأتي بأشعارها وقرونها وأضلافها، وتأتي في ميزان الإنسان يوم القيامة. ولهذا قال: ما تقرب المتقربون في يوم النحر بمثل إراقة الدماء فطيبوا بها نفسا، فإنها تأتي بقرونها وأضلافها وأشعارها في ميزان العبد يوم القيامة. على كل حال، هذه الأضحية فيها هذه المقاصد. وأيضا نبينا لم يضحي إلا عمن لم يضحي، وضحى عن نفسه. أما المقتدر فقال: من وجد سعة فلم يضحي فلا يقربن مصلانا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.